البيزنس ابار البيزنس ما سورتو او ماروك بعدا هادشي اللي ولا جا. ابخي كاينين الناس بحال دابا بحال جواد القراري كيتعاون دي جون اللي عمر لهم الدار في السوشيال ميديا، ولكن كاينين شي وحدين لا البيزونس سيغلاجو فوالا. وما شاء الله عليك غزاله ومنوره. tu mérites beaucoup de choses. ميرسي سي جونتي. انت الطوب والاعداء يبقاو في الطوب. واش غادي نقول؟ بغيتي نهضروا في شي موضوع نضحكوا شويه، يا با سوسي، يا با بروبليم. شويه اوفير ا تو ديسكسيون، ا تو كونفرساسيون لي شوفوا هما فاش واش باغيين يهضروا في شي حاجه برافو. با لا السيطره. غنهضروا على هذا الموضوع ديال يعني مثلا نعطيك واحد السوجي ديال الناس اللي تيحوا الهضره ويخسروا الهضره. فوالا. هاد الناس اللي تيخسروا الهضره وتيحوا الهضره ونزيدوا ندخلوا في الناس اللي تياخذوا لي لايف ديالك وتيرميو في اليوتيوب باش يتخلصوا بالاسم ديال القناه ديالك اللي هي ماشي ديالك اوفيسيال. فوالا. سي جون لا يعني سي با دي زون بوغ موا. كي كاينوا الصباح وكيشوف في المرايه خصك تخدم على دراعك باش تطلع القناه، تخدم على دراعك. واليوم كنلاحظوا ان باش دير البوز في الانترنت خصك تكون سوا مسطي مسطي مفروح. انا شكون اللي قالها لي؟ قالتها لي سينا الصديقه ديالي سينا. اللي افيك موا تو طون. سينا اللي افيك موا تو طون قالت لي عمو هضرت معاهم. عندي واحد لا كيسيون كونسيرنون سينا والفضاء وانا وهذا، واش هي فاش كتجلس معاها تيتا تيت هي فريمون مفروحه ولا كدير داكشي في انستغرام باش دير الباز؟ با جوستومون راني جايك قالت لي عمو عطيتهم قلبي، عطيتهم كلشي، ضربوا لي لي باج، ضربوا لي كلشي، هبطوا لي، ولكن دابا راني مسكيه، راه مطلعيني الحمد لله. داير لهم التصفيه يعني خصكي. انا تندير لهم هاد التصفيه. كنمشي مقدم برنامج تيك توكي مع لي زادوليسون. كاسكيل في لا قلت لهم دي ميساج في تيك توك خليتهم. قلت لها وحدي لان حاقريني. شكون اللي حاقريني في تيك توك؟ حاقريني غير دوك المشعكات المحتجبات اللي تيسبوني في الكومونتيرات. وقلتها في تيك توك اللي دارت 16 بوندو اون جورني، دارت 16 هاد الهضره اللي هضرت، انا عطيتهم العصير قاصح. فهمتيني؟ انا كيما قال الاخر الا بغيت دير البوز اخويا هبل فريح. والا ما درتيش 20 مليون مشاهده في اليوتيوب اجي تقول عمود تسوى عليك. واش انت داير لهم برنامج انساتي سيداتي حلقه اليوم يتفرج فيك حد غالب حشرت ما دير لهم القران. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دير لهم فضيحه تهضر لهم على حمزه خيخي ولا دنيا طاطا. ديروا مساعده طابو بيريبي مابقاوش كيجيبو الصوت. دابا انت طلعي لهم وديروا هاك وديروا هاو جبتي لهم الدوايات وريهم لي تريتمون. قول لهم صافي مشي هضر لي دير تعرف حوايجك. الا ما درتيش 5 المليون اجي تبلي عليا. حنا المغاربه عزيز علينا التبهديل. تنبغيو نتشفاو والله حتى تنمشيو نتشفاو. نشوفوا واحد القايده تسطات هرب الباز بارطاج بام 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 بام. فهمتيني؟ والله تسطا خويا حتى دير لاباس في المغرب. تسطا والله لاباس تولي لاباس عليك. تطلع مع ناس محترمين ما بقاتش تاكل والله العظيم. دير لهم الهرب. انا تنطلع التيتيز تنقول لهم نموت على التيتيز، تنحماق على التيتيز، كنطلع ادوليسون. راني خوتي ماشي سوقي فيكم. انا طالع طلعوني الدراوش كنبقى مع الدراوش. هادشي اللي كاين. الو تي لا كوا شوي كونسون كنسمعك. ديك ما بديتي يهرب لك الفيخات سيبيها راه بدات كتطلع المشاعر. لا با جوتو لا كنسمعك. انا تنطلع تنقولها لهم. كنقول لهم انا كنكبر ببنات بلادي. يعني ماشي كيقول لك عمو عنيبه وهما كيصيفطوا لي السيترون ليطرا يعني يقرصوا كيصيفطوا لي العسل معاها الله يرحم الوالدين. كيصيفطوا السيترون هذاك اللي كيصيفط اللين صيفطوا لي العسل بعد هذا هو. ديروا لي سيترون
شويه. كي كان ناعس يا نهار ماكس. هاي شتا غزال الله يحفظه. فوالا هذا هو صديقي الانيس، هذا هو اللي تندير فيه الثقه. دابا راه كيقول لك كذا وكذا، انا موكا خليتها ناعسه موكا راه الفوق في الدار. وطرزان هو معكم طرزان، شفتوا طرزان هو هذا. موكا هي القوريه راه الفوق في الدار. طرزان يفوت معكم الليالي. ماك عارف رجال دارك انت ما خارج. شكون انا؟ مع الدراوش. نسيت السؤال انت في طوموبيلتك. Parce que je respecte la vie de famille. محمود Non, je respecte la vie de famille parce que ma vie de famille c'est précieux. Je veux pas نغوت مع الناس في اللايف ولا وبنتي ومدامتي وولدي ناعسين. Tu vois? C'est le moins des choses. تعرفي الدول سي كاري كاري. ستادير كو ما تبغيكش تبقى تهضر هكا في اللايف تبرزها في الدار. وقالت لي هبط في الطوموبيل، قالت لي بقى غير تغوت، قالت لي مالكم نتوما اللي مغروكان العرب غير واو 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 واش كدابزوا. سيدي حنا ديما كيقول لك المغاربه كنهضروا. دابا حتى في رومانيا كنلقى هاد المشكله، كنكون حتى كيقول لي واش كدابزي. حنا في هضرتنا كنهضروا بالغوات. الموسيقى مجهده وتنهضروا. وميم اون مونجون اون ابريسي ميم با سكون مونج. ولكن سي سكي في نوتر شارم جيماجين. نو مي سي با بون. سي بور سا تلقاي واحد 40,000 فيه الكلاوي فيه التونسيون فيه الروماتيزم فيه المغاربه غير لا تاكل. ولكن جيت فيه، ولكن كنبقاو عايشين. انت الكورونا في المغرب اول بلاد كبيره كنعيا وما يقرا في اللي كيمرض كيداوى عندنا المناعه من عند الله. ديك الزربه عندنا واحد قال لك اكثر بلاد اللي كيمرض بالكورونا كيتعالج من عند الله سيدي ربي. اي والله لان ما عرفوش ديك لا كولتور. جابريسي سكو جي مونج مثلا، واحد نقولوا ان فروي اون بام. لا حنا حربيين. تي كروك في لا بوم وميم طون تو ديسكوت. يعني مثلا انا راني عندي ديك المونتاليتي كناكل في التفاح وتنهضر معاه. يعني القوري واخا لان عندهم اون كولتور اكزومبل يقول لك البا يعني لا بوش بلان يعني ولكن غير عمر يطحن يدحسوا. عندنا واحد اللسان فيه 7 ولا 6 ديال ليغو صالي سكري. فهمتيني؟ on a pris les bons choses, on apprécie les bonnes choses. Tu vois هادشي اللي كاين. هو معك عمو الباريزي ولا صافي بليزير صافي بليزير. تهلا في راسك ان شاء الله غدا فغادي نجي نتفرجك غدا. قلتي غدير لايف غتطلع الدراري غدير لهم. شوفي الا عندك شي بعديان ولا عندك شي واحد غتعطيني النمره ديالو في البري ما عليك الا في ليميسيون غندوز عليه اكفز دقيقه في حياتي لان عندي لا والله حتى انا عندي حتى شي حاجه. عندي دابا غزالي ان شاء الله الحلقه 60 لا الحلقه 75 غنبدل البرنامج يعني في الشمس العاشيه اللي ستار. عندي الاخت بشرى عباكيه اللي كتحيا مع المنظر اللي عطاتني لا تشيك ليست ديال كل لي كونتاكت واتساب ديال كل الفنانه اللي معروفين. وان شاء الله غادي ندوزهم الشمس العاشيه واحد بواحد. غيكون برنامج ان شاء الله لان تنشتغل في البرنامج باش نعطي واحد الوجه جديد. وغادي يطلعوا فنانه وناس اللي بيشتغلوا في الاذاعه والتلفازه المغربيه غادي نديرهم الشمس العاشيه. غادي الموت ديال الضحك يعني كايداع تهضر معاهم ولا كنقولوا الناجو مثلا. غادي نكون الناجو نعيط لواحد الفنان ولا فنانه باش نتفاهم معاه على اون سيناتور دو كونترا. فهمتيني؟ وديك الساعه غادي يبقى لي الداخل 20 و 30 مليون منا وندوز له الشمس العاشيه. نقول اجيني انا 20 مليون هم باقي فين 20 مليون فين فهمتيني؟ غندير لهم واحد اللعيبه زوينه ما نشدكش بزاف وما عليك. الله يبعدك على ولاد الحرام. امين. ديما الطوب خي الدريه هذه درويشه قلبها بيض راه درت لها التيست والتيست طلع ناجح. يلا تحياتي لكم. تحياتي بسلامه. ميرسي بسلامه باي باي. باي بسلامه.
عمرني ما قلت لهم انا زوين، نقدر معاهم. لا شكون باغي يطلع؟ ميرسي à tous. ميرسي امو. محمود، محمود تويتيز. هاي. فين؟ فين صافا؟ طفيطاش اخبارك؟ الحمد لله. تتشوفها بيان؟ الحمد لله. فين هاد الغبرة هادي؟ والله غير مع الامتحانات. شوف حالتي كي داير. كنتي حاطة؟ درت لايف زعما في الصباح، صحابي الناس ناعسين بني حد ناعس. لا كلشي فايق. الشباب عندنا تبارك الله ماكتيفين الجمال ديالهم، ماكتيفين القوة ديالهم، كيبقاو فايقين، كيدوزو النهار زوين وكلشي كيدوز زوين والمغرب زوين. كيف هذاك كنتي مع ديك السيده قبيله كتقاتل معاها في اللايف؟ انا عصبتني ما عرفتش. شنقول، كل واحد عنده فكرة ديالو فهمتيني. نورت في اللايف، الله يحفظك لاله يخطيك سلمان، شكرا بزاف. لا ولكن هذيك الفكره غلط. لا شوف، كل واحد عنده هانتوما انا فكرة نقول ديالو. للناس اللي كيتفرجوا دابا ويقولوا لي شنو وبلاتي دابا بلاتي فسري لهم باش يفهموا الناس هما الشباب. قبيلات كنت مع واحد البنت وجابت الهضره في اللايف، كنا كنهضروا جابت الهضره في اللايف ديال شنو هما المواصفات ديال الراجل ديالك المستقبلي، وجاوبات قالت خصو يكون زوين. قلنا اوكي، حتى لهنا مزيان. قالت لك انا كيعجبني الزين، كيعجبني التبوكيصه. قلت لها اوكي طوب ياك. واحد الساعه وانا تجيني واحد اللعبه في راسي، قلت لها الا كان زوين وحازق. قالت لك لا ما يمكنش. قلت علاش ما يمكنش؟ قالت لك خصو يكون عنده الدار ديالو ياك، وتكون عنده يكون كيشد في صالير 10000 درهم، من بعد هبطات من 10000 درهم لشي 7000 درهم. حتى هذيك ماشي مشكل. حتى هذيك ماشي مشكل. انا جوست ابخي عطيت الفكره ديالي. انا الفكره ديالي هي انه المراه خصها تكون انديبوندون. المراه خصها تكون قاده براسها، ما تكونش كتعطل على الراجل باش الراجل ما يدللهاش. هو الراجل ما يدللهاش ياك، ولكن يكون هما المراه كانت كتعتمد على راسها ومهليه في راسها حتى باش تعاون راسها او ميم طون. انا عندي هاد الفكره هادي، انا هاد الفكره هي اللي قلت لها في الاول. راك سمعت في لو لايف سكو جافي دي سي كوا. Elle a dit quoi? C'est vrai, tu as dit ça. انا شنو قلت هي انا elle a كتبان لي، dit. انا كتبان لي المراه، كتبان لي المراه هي سميتو، كتبان لي المراه هي اللي تتعاون مع راجلها تبدا معاه من الزيرو. هي قالت لا انا الراجل اللي يقول لي خرجي تخدمي نطلقو. قالت لي هي خصها تجلس في الدار. خدمتها هي في الدار. صيفطوا لمو. نصيفطو لمو. قالت نصيفطو لمو. قلت انا راجلي خصني نبقى في الدار ندير المكياج المهم نطيب وداكشي نبقى بهاديك هي خدمتي. انا من غير نجلس في الدار ما عندي من ندير براجل اللي غادي يقول لي نخدم. انا قالت لي وانا ما باغيش نخدم، بغيت راجل يكون بوغوس يدير فلوس ونجلس في الدار. قالت لي شنو هي ليدي؟ شنو بان لكم هاد السلوكيات؟ انا بان لي ان المغرب كيتقاتل. كتشوف عيالات كيتقاتلوا يوميا باش المراه تولي في واحد لو كادر ديال ال بو اتر اي حاجه بغات، تكون انديبوندون، تكون بوليسيه، تولي كتسوق الطوبيل، تولي كتحارب على ولات تكون انديبوندون. في الاخر كتجي وحده بحال هكا كضرب لك كلشي في الزيرو. كتقول لك لا انا انسانه يعني سي ان اوبجي سيكسويل ولا ان اسكلاف نيشان. سي با سا. انا جبت لي هي واقيلا جوبونس فسرات الكلمه، فسرات داكشي اللي بغات تقول غلط، ما عرفتش كيفاش دير لا تفسر. ما فاتوش غلط. هذيك اللي جيتي تشوف لو نيفو انتيليكتويال ديالها ما تبقى ما فايتاش البروفي. حيت ما يمكنش شي وحده شاده ابخي لو باك قاريه على راسها دابا تهضر لك انا الراجل يقول لي نوضي تخدمي غنصيفطو لمو. مي سي با سي كوا سو نيفو زعما السيده كتقاتل. اصلا العيالات دابا شنو ولاو كتلقى المراه كتمشي كتخدم كدير الدراري كترجع كدير الدراري يديروا المراجعه كطيب. كيجي الراجل العيالات ولاو حارات قادات كتلقى دايره كلشي فيها خمسه. وتجي وحده تقول لك لا انا نجلس يشري المكياج وناكل واللي يجي انا جو سوي اون برانسيس. قالت ولا ما قالتهاش؟ قالت انا جو سوي اون برانسيس والراجل اللي يجي يقول لي نوضي تخدمي ولا ديري نصيفطو لمو. واش هادي هضره؟ ناس ياك
كلشي كان شتي ضدها. الناس كلشي كان ضدها، كلشي ياك. هادوك اللي كانوا خدامين كيتعنبوا عليها وكيقول لا عندك الصح، المراه هي اللي تكون جالسه في الدار، المراه هي اللي تكون فهمتيني مهليه في ولادها، المراه هي اللي ما تكونش خدامه، الرجل هو اللي لا خصو كاين يخدم. فرق انك ولادها تكون كتخدم، ولا كتقدر تكون هي قاريه ولكن هي باغا تجلس في الدار، ولا تجي واحد لا بيريود اللي بحال دابا الناس اللي ما يقدروش يكونوا كيخدموا وعندهم وليداتهم خصهم يربيو وليداتهم. فاش يلاه بحال دابا المراه كتولد ما كاينش اللي يقابلها ولادها، ولا هي ما باغاش تعطي ولادها يقابلوا الناس شي حد، كتاخذ بحال دابا الغوبو الخدمه وكتجلس تقابل وليداتها. ولكن ماشي المراه انسانه خصها تبقى في الدار وما تخدمش وطيب وهي برانسيس اميره وتجلس ناعسه شاربه. انت Je veux passer un message, شوف لو لايف il est propre. كاينين واحد 3 ولا 4 ديال الناس اللي كيخسروا الهضره، دونك تو فوا كيلكان تو لو بلوك. بغيت غير نقول هاد الناس هادو اللي كيخسروا الهضره، فهمتيني. بغيت نقول لكم واحد الحاجه، واش زعما في وسط رمضان وكتخسروا في الهضره باسكو ما هضرناش بشي. اولا سير نعسى محمود، جو بارتي غير غير عثمان البرادر ديالي كيتفرج. الناس اللي كيخسروا الهضره واش والديكم ما كيبقاو كيقولش ليله القدر ما بقات فيكم 10 اواخر رمضان وكتخسروا الهضره؟ باغاف لي ستوب تيبان لك شي واحد وتشي لو بلوك. نقي سميتو، نقي الاخر، نقي لو لايف يبدا يتنقى. انا من هذا المنبر لا افكر في الزواج. C'est quoi le truc? Vous vous en foutez, faites votre vie et laissez-les parler, avancer. Wolfie, Rita, tu dois écouter la chanson جديدة ديال عثمان، غادي تخرج كتهضر على هادشي، كتهضر على بنادم اللي حاقد عليك وما كيحملكش، على بنادم فهمتيني غراتويتمون غراتويتمون، بنادم اللي كيكرهك هاكاك فابور. حمود هادو سلامون فقط بالاسم اخويا. الله يحفظك اخويا سلمان، الله يكبر بك. سلمان الرجوله، سلمان في الشكل هذيك ختنا والله تهبيله والله لا ما هبيلاش، راه فسرت لكم دابا فاش هي صراحه شوف بريفي. سي سون شوا، حنا اون دي با هي حمقى ولا ما مزياناش ولا لا هذيك سي سون شوا يل سو ريسبكت. غير انا كنعطي الراي ديالي في سون شوا. لا انا ليدي اللي كانت عندي جو بونس ما تخرجش واقيلا انت ما بقيتيش تفرجتي بداكشي اللي قلتي ياك. لا صباتني صراحه سميتو ليدي اللي كانت عندي انا كنشوف بان المراه هي اللي خصها تكون قاريه وتكون واعيه وما تكونش فهمتيني، حيت المراه اللي كتكون جالسه في الدار وكتسنى ان راجلها يدير كلشي واللعيبات كتولي كتبان له بحال الخدامه، كيولي كيضرب عليها تماره ياك، كيولي كيبقى ما عرفتش. انا جو سوي كونتر هاد اللعيبات. انا كتعجبني المراه تكون قاريه تكون واصله ماشي تكون خدامه، مي تكون قاريه باش تعرف كيفاش تربي الولاد، كيفاش تهضر معاك، كيفاش تهضر فهمتيني. انا جي 28 28 شنو اللي كتبان صغيور؟ انا صغير. Je que tu fais moins. Tu fais quel âge? Tu fais واحد 24 23. 22 le 20 août. Le 20 شنو هي الهوروسكوب ديالك؟ ليون. شو ليون؟ علاش كتامني قلتي كتامني بهاد اللعبه د الهوروسكوب باسكو كتبان لي كتحط هاد اللعبه د الابراج. الشباب الناس اللي كاينين في اللايف كتامنوا بهاد اللعبه ديال الابراج، انا ما كنامنش بهم. ماشي كنامنش غتخرج اليوم غتجوج غدا غتربح مليار. سلمان بلاتي سلمان جوج نحشمو. سلمان هاد السكوت مع التعاليق ديالك ديال حشمو ولا ما حشموش، هاد السكوت تقدر تحشمني برجوله. قلت لك لا كنامن غير في لي كاركتيرستيك ديال الشخصيه. بحال زعما كاركتيرستيك دابا اليوم نتوما شي تسكت يبين لك شنو هما نتوما اليوم. لا بغيت انا كنتصنت نقول لك الصراحه. قولي الصراحه. اليوم vous êtes des joueur ça veut dire quoi joueurs manipulateurs, c'est-à-dire que غتكون صاحب
فكره كتلعبوا على طالبه. بليزيوغ بلاتفورم دقه واحده، وقول الصراحه ما تبقاش تقول فكره واحده. نقولك الصراحه، نقدر نقول لك في وقت المراهقه دوزت هاد اللعيبات هادو وي. في المراهقه فاش كنقول مراهقه ما بين 14 حتى ل 20 عام، عندي مراهقه بقات حتى ل 20 عام هادو. مي من دابا غير العقل بوغ كو جو بارل ا اون سول في، je parle à aucune fille. Je parle de confinement, yeah, avant le ramadan, au début de confinement, c'était au calme, c'était chill, c'était bien, et tout ça. Mais juste après, ça s'est passé en couille. Et ça veut pas dire en couille d'abza ماشي لعبه، مي ما بقاش عندي الدماغ باش نبقى جالس كنهضر وكنعبر ودوز ودوز ودوز، سورتو كو نتوما تسمع لوناتيك شوف. مزاجيين ولا لا؟ ماشي مزيان، مي خصك تسمع لي زيكسبيريونس خايبين. زعما كيف زعما؟ زعما الدراري ديالو فاش كتكونوا باسلين تبقى تقول وا انا دزت لي زيكسبيريونس خايبين. انت عارفه الاكسبيريونس ديال السمنه باغ كو تبارطاجيش في ديك الجروب اللي انت كاينه فيه واللعيبات، دونك بلا ما تبقاي بيان سور. هذاك الجروب بعدا الجروب اللي فيه انت، نقدر نقول لك واحد 30% منه كذابات، ديال البنات كذابات تبارطاج. والله ما عارفه عندي اكسبيريونس انا نقول لك تسمى اكسبيريونس خايبه. تسمى اكسبيريونس سي كو عثمان راه الي او كورون. عثمان كيطاف باسكو il était في ديك لا بيريود كنت مع ساطا و ترجلت معاها بالرجوله، وهذه خطبتها وبغيتها لو كود فوتر. حتى لو كود فوتر، لو فري كود فوتر، شفتها بغيتها وسميتو وكنت مشيت خطبتها. ياك و الليله فاش سي محمد اللي بريزون، واحد صاحبي هنا كاين سي محمد سو. عاود دابا ماشي كيتسناك تعاود اكسبيريونس خايبه. انا دزت من ديبرسيون ديال تقريبا، دزت من ديبرسيون بلاتي شهر من 9 صراحه 11 12 1 2 3 4 5 6 بوبون. كنهضر معاك في البون، فين هي تشدي، فين غادي تصور، فين توصلي معاه بعدا كاع ما عندكش فين توصلي معاه. سي سا داكا هي ديك الجميع، الله يسهل على الجميع. اي غادي اللي فيها خير. تو طا جامي. C'est quoi ton style de fille? Moi j'aime bien les filles indépendantes, cultivées. محمود وي سي محمد، تكون فهمتيني انديبوندونت كولتيفي، قاريه، حيت هذيك كتكون قاريه ما كتفاهم معاها، ما كتوصلش معاها لشي حوايج ماشي هما هي. كتكون كتفهم الحياه وكتكون هتفهمك وكتكون فهمتيني elle te facilite la tâche pour tout. C'est vrai. Et toi c'est quoi le style de mec que tu انا جيم بزاف. اول حاجه جيم بزاف الدري تكون عنده الشخصيه، باسكو انا عندي شخصيه قويه. دوكو بحال دابا داك الولد يبقى يقول لي وي داكار، كنبغي شي حد يكون حنين معايا، يعطيني وقتي يعطيني الحنان، حيت او ميم طون انا راه بحال شي بيبي صغيور. ولكن في نفس الوقت كنبغي شي واحد اللي فهمتي فاش نزيد فيه يقول لي واش عيب يا جمعي راسك، خرج فيا عينيه باش نبدا، باسكو سينا ما كنقدرش مع شي واحد يبقى هاد كمولي، ولكن ماشي بزاف. ما كنبغيش عاوتاني شي حد يتحكم ليا في الحريه تاعتي. ماشي مشكل. واخا ما عمرك تسلك قلبك؟ لا ما عمرش، ما يمكنش، لا والله امبوسيبل. لا جوتو. انا كنقول لك امبوسيبل. نو جي جامي ايميك، ولفت ولكن عمري ما حبيت. عمري في حياتي ما تصاحبت كنقولها اعلانيا. دابا جو سوي دابا اكطوالمون جو بارل افيك كيلكان كون بارل فوالا، ولكن مازال ما تلاقيناش زعما سي فيرتوال. il habite في ان اوتر بيي وانا في رومانيا. ولكن ابار سا عمر ما كانت عندي اون ريلاسيون سيريوز ديال بحال دابا نبقى نشوف شي حد يوميا نخرجوا ديك القضيه ديال نعيش كوبل، ديال شي واحد يفكر فيه يفكر فيا نسافروا اونصامبل. داكشي عمري ما عشت. ما عمرك عشتي،
كتبقاي تقلبي على شي حاجه اللي تكون بعيده. tu te contentes pas de ce que tu vois devant toi. نو وكيعجبني انا واحد الانسان سبحان الله كيعجبني شي حاجه كومبليكي من عند الله. يقدر جوست لا انا مش كنكسبليك جو شيرش با ايسي في روماني حيت انا لا ما كنقولش انا نقول شوف انا برجوله شوف عشت في اسبانيا 3 سنين ونص، عشت في باغي، عشت في قطر في كادر الخدمه ديالي واللعيبات ياك زعما j'ai vécu beaucoup de choses, beaucoup d'histoires, à peu près beaucoup de relations avec des filles étrangères et tout ça, mais كتبقى فريمون مغربيه اللي كتقاد المغربي والمغربي هو اللي كيقاد المغربي، حيت ما كاينش شي وحده اللي تصبر المغربي على الحماق ديالو غير المغربي، ما كاينش شي وحده اللي فهمتيني غادي تصبر له على الحماق ديالو، حيت قاوريه بزاف ديال الدراري غالطين يسحبوا يدي تفليبا عليها وتقول له لا اي لاف يو، فهمتيني ما كاينش هاد البلان هذا. تفليبا لا تجيب البوليس، تفليبا لا تجيب له البوليس، فيولونس دير له معلم المغربيه لا كتقول ليه هو يضربني وما يخليش اللي يضربني. لا كتصبر معاه المغربيه، كتصبر معاه المغربيه، كتصبر معاه المغربيه صبار، ماشي زعما شتو دي كاين شوفي ما مشيتي كاين ناس لا في انا جو سو با اتيري باغ كنبغي الدم العربي، جام بيان لي ماك اللي عندهم كيف ما قلت لك شخصيه يكون حرش و voilà. J'ai jamais eu de relation sérieuse, صراحة بالله. Donc le problème vient de toi ou de la personne, des personnes que tu fréquentais? En même temps. Tu peux. Donc c'est pas chaud, ça peut pas être comme ça. ما يمكنش تكون دوزتي بزاف ديال لي ريلاسيون المشكل كله جاي منهم. لا جبراتها. لا c'est ce que tu viens de dire. قلتي les personnes que je fréquentais. Donc là المشكل كاين فيك ماشي في الناس. حيت فاش كيكون عندك مشكل كتلقاه مع الاول والثاني والرابع والخامس والسادس والسابع والثامن والتاسع والعاشر ولا ميم بروبليم ولا كيتطور البروبليم كل بروبليم واحد اخر. هنا il faut que tu te poses des questions. خاصك tu dois faire un pas de recul. خاصك ترجعي للور تقولي معلم واش انا هادشي اللي كندير فيه هو هذاك ولا لا. انا صراحه جيم با ماتاشي فوا كنحس براسي كتخافي كيشوف لا حيت كنتي لا بديتي كتعلقي كتحبسي صافي انت خوافه كتخافي تزيدي تعلقي اكثر وداك الشخص يزيد في حياته يهبط ويزيد في حياته. حيت خويا اداري يونس الله يحفظك الوالدين اخويا الله يرحم من ربك، هذيك الكلمه اللي قلتي الله يرحم من ربك اخويا الله يرحم فيك الوالدين ربك. انا حيدته لا خليه الله يرحم من رباه. اي واحد كيخسر الهضره كيبين النيفو ديال الوالدين ديالو فين رباو، فهمتيني باش ما نذكروش الوالدين. محمود صدرت الدرجه صدرت الحراسي ما غاديش نخرج لك بالموقف. انا نضرب العربيه صافي غير كتسلق لي شي كلمات بالفرنسي وصافي. دونك انت كتخافي مادام انه ان فيت انا جي ديجا عرفت واحد دو كونار في حياتي دوكو بور موا اون فوا كنبدا باسكو انا دغيا كنتعلق. باش نقول لك واحد الحاجه دابا هادوك لي كونار كيقولوا انت توي اون كونار متفقين مادام انت كتقولي عليه هو كونار حمار هو كيقول عليك انت حمار باش نكونوا متفقين فهمتيني. دابا هي السؤال والله حتى شي با اون كوناس يلا فازي ديما كونتيني با دو تو. دونك ابخي فهمتي جي واحد دو ديسيبسيون دو شوك مي ما كنتش كنبغي كنعاود نسطر كنت ولفت وتصدمت بزاف في حياتي كو درت ديك واه ناري حنا مع من عايشين واش كنتظر بزاف نشوف ناس كيبوستيو على صحابهم تعقدت فهمتي بحال ديك تروماتيزي. انا جو سوي كونتر بعدا انا ضد البنات اللي كيبداو يحطوا حيت بعض المرات كياخذوا باش نجيك من الاخر. انا فاش كنشوف فاش كنشوف لي كومونتير اللي كيتكتبوا على شي تصاور ديالي كيتحطوا ياك كنلقى الكذوب. كنلقى بنت كاتبه بانها قرات معايا وانا ما عمري شفتها. انا شحال من مره لقيت بنت كاتبه انه كنت مصاحب معاها وانا ما عمري شفت خلاقتها ولا عرفتها فين عايشه ولا عرفتها فين كتسكن ولا عرفت سميتها. دونك ديك الجروبات د البنات
الجروبات البنات اللي كيهضروا ما بيناتهم على داكشي ديال البنات واللعيبات وي، اما الجروبات البنات كيبداو يحطوا التصاور ديال الدراري يبداو يكذبوا، وهادي كتلفق وهادي كدير وهادي كتفعل وهادي كترك. اسمحي لي جو سوي كونتر. حتى ديك الجروب ديالك لا الجروب تاعي جونتي. إلي جونتي هما خرجوا لك لي لايف ديالك وخرجوا لك اللعيبات اللي دخلتي كتعرضي عليهم كتقولي لهم وباقي شي قردات تهز اللايف ودير وتخرج تصاورها، ما خرجوك تصاور خرجوا لك كلشي. سي فغي ولكن كنآمن ان فيه ناس زوينين. ما كنقولكش ما كاينش ناس زوينين، بحال دابا في اللايف نقدر نقول لك غتلقاي واحد 90% ولا 95% ديال الناس زوينين، كاين واحد 5% ديال المكاريب اللي كيتفرجوا هذاك حيت ما حق. فهمتش هي جروب ديال البنات باغ اكزومبل حمام ديال البنات كيهضروا بيناتهم البنات ماشي علاش بنت كتخرج لايف ولا كيدخلوا للفوكونت كيخرج لايف. كون كانت ديك البنت باغا كاين دير شويه داك كيدخل اللايف فوركون بعدا باش نكونوا متفقين قليله هاد العباد. كاين انا بحال دابا انا ما كندخلش الجروب ديالي، انا كيوصلوني سكرينات بنات محمود واش بصح الهضره، محمود واش كتعرف هادي، محمود واش كتعرف هادي، سي دوماج. فهمتيني. ولكن تبقاش تهضروا على الناس، حنا تبقاش تهضروا على كنقولوا الناس، تبقاش تهضروا على علاش الناس. كاين جروب ديال البنات كتبغي هذاك الجروب ديال لي ديسكرين بزاف فيه دي مامون فيه لانتيميتي ديال لي فام كنبغيو نكونوا بيناتنا فهمتي بنات. والله والله العظيم جاب انت تو ان ترين دو كومباري اصلا انا نقول لك واحد انا الحاجه. جو كومبار با، انا كنشوف لي سكرين اللي انا كيخرجوا من اصلا علاش الجروبات. قلتي انا اوتون كادمين كو داك لو جروب كاين واحد القانون كيمنع ان يتحطوا تصاور الدراري وتقول لك البنات بلان هذاك سي با نوتر جروب. كاين دوطخ جروب اللي كيكلفين هادشي. انا كنقول لهم انا ديك القضيه ديال يهضروا يحطوا دري ويقول لك اختي هذا بلان وكيتسوبريما البوست ما كنبغيش يهضروا على اعراض الدراري. بحال دابا لو فيت انني بحال دابا خرجوا لي لايف ايتترا tu me fais rire, tu me fais rire, tu me fais rire à Omlrit parce que هادشي اللي كتقولي لي tu me bluffes, t'es en train de me bluffer alors que moi je vois les publications que vous partagez. انا غير بحال دابا سي سامبل. الحلقه ديال سلامات ابو بنات اللي مثلت فيها انا الحلقه 10 في سلامات ابو بنات، البنات في الجروب ديالكم هزوا التصويره ودوك اللعيبات ودخلوا شي وحدين وحطوا بداو اجي نمسكي على دي ستانك موان 18 طون كاين دي ستانك ديالي راه كاين مزورين سي با نو لو نوت جو بونس 1000 ولا شي 80000. واش شي ماشي ديالي لا والله يا ودي ديالي خويا فيها 12000 وما فيش كاع هادشي اللي كتقول ديال كيحطوا